انه انت امه امسكيه، قالت لي بدي امسك حالي. Today I'm interviewing Syrian immigrants, real Syrian immigrants in Germany. Who are you? We are two brothers coming from Syria. Tell me more about the boat ride. نجي وهي الرحلة مستحيل يعني بنسى ما بتنسى. يعني احنا هيك بتزيد. لا مش مغامرة ابدا. يعني هلا انا بطلع بحر. لا انا بطلع بحر، طالع صيد، طالع كتير رحلات، بس هي مش مغامرة، هي رحلة حياة أو موت. لحظة نحن وصلنا، بس نحن 4 طوارئ كان في واحد بيناتهم غرق، عطونا وراء معهم وراء صور كلهم هذول كلهم ماتوا. موج عالي، موج عالي. كان في معنا وحدة مع طفل عمره شيء 6 أشهر، فلابس سترة النجاة. أنا عم بطلع الطفل اختنق، سترة النجاة غطت أكبر من حجمه، غطت على وشه، إنه وين أهله؟ فكنا عم بنده إنه وينه؟ يعني أمه قاعدة عم تسأل على حالها، نسيت ابنها، عم مسكته هيك وشديته، إنه أنت أمه امسكيه، قالت لي بدي أمسك حالي. واو، هي بدي أمسك حالي. طب هذا طفل، يعني شوف الأم نسيت ابنها.